ما شاء الله أمطار الخير والبركة. اليوم السبت 17 من شهر أغسطس عام 2019 من منطقة مليحة، المنطقة الوسطى لدولة الإمارات العربية المتحدة التابعة لإمارة الشارقة. اللهم لك الحمد، ما شاء الله أجواء جميلة تبشر بالخير في هذا اليوم ما شاء الله. تحت السير أبيونا. اي والله تحت السير. ما شاء الله أمطار غزيرة، اتجاه مليحة. ما شاء الله ما شاء الله. أخوينا أحمد إبراهيم عملنا له أمطار طيبة. حياكم الله يا أهل الزرق. هاي عند نزلة الفاية من درب المدام. هاي لوحة الفاية. أمطار طيبة ما شاء الله. ما شاء الله خيرات على منطقة الفاية. ما شاء الله شوفوا كيف زادت الأمطار مع رعود. ما شاء الله حبات البرد تساقط الآن، حبات البرد ما شاء الله. شوفوا البرد ما شاء الله، شوفوا البرد على الفاية ما شاء الله. شوفوا البرد. برد مع حبات برد صوب مليحة يا الربع. برد شيء برد يطيح بعد.
الله جريان في الفايح ما شاء الله. شوفوا الشلالات الفايح.